اليوم جبتكم الشاورما مازن شيف، من بين احسن البلايص اللي زرت في مدينة الرباط. صراحة استقبال احسن استقبال. نشوفوا المنيو ونختاروا بعض الاطباق. الطبق الاول طبق مقبلات مشكل اللي فيه ورق العنب، الحمص بالطحين، بابا غنوج، كيه وفلافل، متبل باذنجان، تبوله وفتوش. صراحة من بين احسن الاطباق اللي ذقت هنايا، وهذه اول حاجة تقدر تبدا بها. وثاني حاجة دزت ليها واللي هي الوجبات، وهنا اختاريت طبق شاورما بالدجاج، وهذه كانت احسن شاورما بالدجاج اللي ذقت في مدينة الرباط. وصراحة ننصح باش اي واحد يجي ويذوق وتا هو يستمتع بالنهار ديالو في هذا المكان الزوين. المهم من بعد هذا الشيء نوريكم اخر حاجة اللي طرات ليا. ال YouTuber احمد، شكرا لاحلى مازن. استني قلبك. اخر حاجة هو ال show مع مازن، صراحة show رائع. هذا ال glace العربي، بسم الله، glace عربي رائع. واخر حاجة وهي هاد الكنافه ديال الشام واللي بطريقة الشيف مازن. سي احمد مرحبا بك، شرفت محلك ومكانك. شكرا لك، شكرا لك شيف مازن، شكرا. اخر حاجة ختمت بها من بعد هاد الكنافه الرائعة اللي ننصحكم تذوقوها هو هاد الكاس ديال الشاي العربي.